عليا. ما قابلتكيش من زمان. مفيش حد بايديه قرر انه ما يحبش. عشان في ناس كده من اول ما تبص في عينهم روحك بتتعلق بيهم. انا حاسس اني اعرفك من زمان. ممكن اتنين يبقوا معجبين ببعض قوي بس ما ينفعوش لبعض. وانت بقى امك جايباك هنا عشان تلاقي لك عروسه. انت اللي حلوه قوي بصراحه. شخص وانا قاعده معاه احس ان انا مش عايزه حد غيره. انا مش فاهم هو ليه الواحد مضطر لما يحب يخبي حبه. ليه وانت في حالتك دي رافض ان اي حد يساعدك؟ وانا عصبي تعبانه محتاج ابقى لوحدي. اول مره انا كل حاجه اول مره. انا شفت ريم. لا كان اسمها كارمن. هو انت مين؟ انا مين؟ اطلع بره. لسه عارفها امبارح وماسكها من ايدها عشان ما تمشيش لوحدها؟ يعني ما شفتش ليلى؟ انا مش مؤهل اعمل اي حاجه اصلا. ايه اللي انت بتعمليه ده؟ عليا ما تخليناش ان احنا نخسر بعض عشان انت عايزه تتحكمي فيا. اهبل انا؟ مجنون خايفين اهرب؟ انت بتعملي فيا كده ليه؟ انت بتبوظي لي دماغي. انا حسن. أو عمر. أو عمر؟ انا مش كويس. وحالتي زي الزفت. ايه اللحظة اللي انت وقفت عندها؟ الواحدة ما بيحب حد ما بتخيلش انه ممكن يتعب او يموت. كلنا هيجيلنا يوم ونموت. راسي. ايه اللي تصدق دي؟ كفاية بقى. حكايتك مع علي. لا خالص ما حبها؟ الحب اللي بجد ما فيهوش عقل خالص. عمري ما حسيت معاها اللي انا حاسه معاكي دلوقتي.